دير السي احمد هاني، دير لي اخويا الدرابو الاول. ماشي الدرابو، العالم ديال المغرب هو هذا الرايه الجوله ديال الوداد. لا الدرابو راه الدرابو الرايه المغربي. الدرابو العالم السي احمد، العالم السي احمد. الحمد لله. الولاعه الحره هذا خاص كل بيت في المغرب يكون عنده ان شاء الله بحول الله. ديال الله يرحمه راه كانوا عنده الصور ديال الحسن ديال محمد الخامس، الله يرحمه. الله يرحمه، الله يرحم جميع المسلمين. صوبين بالكابس والرايات والله واحد عالم وحنا كل كنشوف سميتو في اي بيت كتلقى فيه الرايه مغربي. مع المقاومين الحمد لله. راه ولاد درب ليون، راه ولد درب ليون، درب السلطان، درب ليون حدا تحت سراغنا راه هي مكتوبه درب السلطان. كله درب السلطان، جينا ناسيون كامله. يا السي احمد اليوم واش كاين؟ الحمد لله. حنا جايين خدي شي تطويرات، كاين شي ولاعه، كاين شي مويقنين زوينه، كاين واحد الحداد وكاين واحد الاخ هو عبد الحق توا عبد الحق راه في الميت مع السي عبد الحق هو في الميت. وكاين البرادي ان شاء الله. انا خويا انا السي احمد هاتي مشحر. هذا راه البراد الثاني ان شاء الله. السي احمد والاول راه مع الصباح. هذا ديال الحباب، هذا ديال 12 ان شاء الله بحول الله. هذا ديال عبد الحق. اييه خويا. كيبغيش يشرب هاتي الطاس كيقول لك لا سيدي انت جيب فرونسي خويا مقص عليهم بزاف. هذاك شوف الشيء اللي ما كاينش البراد زعتر ومشيب ما كاين والو. وكون شي طير حتى هو داوي، حيت انا الطيور حتى هما كنعطيوهم الزعتر وكنعطيوهم الشيبه. فهمتي علاش قلت لك؟ وكنعطيهم كامل الصوفي وكنعطيهم كاع الحاجه اللي عند العطار اللي عندي بها العلم كنشريها وكنعطيهم. لان كتنفع الطير. دابا حيت دابا الطيور دابا في الطبيعه كاين بهائم الله. حتى حنا كاع الماكله كناكلوها ولكن ما كتاكلها واحد الحاجه باينه. فهمتي قلت لك؟ ما كاين شي ناس كياكلوا شي انواع ديال المأكولات، انواع ديال الماكله اللي حنا باقي ما وصلناش ناكلوا. فهمتي؟ والطير حتى هو كذلك هو مثال في البريه. 99 اش بالك ياكل. 99 اش بالك كضرب المغرب. المقليه راه كتاكل 100% في الطبيعه. باش كتبقى الصحه جيده وكتبقى عندها المناعه قويه. الطيور انت عمرك تلقى سبحان الله العظيم شي ستايله ميجي ديال الطبيعه، شي فرق الطبيعه. لا هي ماشي ما كتموتش، المرض كيصيب الطيور. لا دايره فين كتموت شي. صافي كتمرض كيما كاين الانسان حتى هو كيوصل واحد السن وتيموت صغير ما تستعمر به. حتى هما اللي كيموت وباقي الولاد باقي الشلامر صغيورين باقي البنات. كاين الام كيتصاب المرض تعش في الطبيعه وتتموت وهي حاضنه. هادشي راه عذاب. شي باش تدخل هاد الميدان ديال الطيور خاصك على الاقل باغي تكون عارف، تكون عندك درايه بمعلومات كثيره. واخا تكون عندك درايه ضروري غتبقى مخصوص. من طبيعه الحال بطبيعه الحال السي احمد كمال الله سبحانه وتعالى. هذا ما قلبوا البريرين. اييه اخويا قلب براد وتحدث معنا وتحاور معنا على الطيور السي احمد، وعطينا شي معلومات على الودانيه وعلى الخلويه. شوف انا ما غنهضرش لك على الكلام، كل معاك صريح ماشي معاك انت، صريح مع المشاهدين. مع المشاهدين ان شاء الله. الوقت الناس باغا تستافد، باغا تاخذ معلومات. الناس كيفاش غتتعامل مع الطيور وقت التزاوج، لان راه ما بقى والو دابا التزاوج راه قرب ان شاء الله. راه يتعاملوا مع الطيور. كاين اللي بادي دابا ان شاء الله ياك، كاين اللي بادي لا باقي كنار اما الطيور سطيله ضائر حسون باقي ما يبدا دابا. وديال اللي والقفزاويه كتبدا دابا. ديال الطبيعه. ونهضرلك على الطيور ديال المسارح. ديال المسارح. ونهضرلك على الطيور ديال القفز. اللي عنده الطير القفزه واش يجاوجوا ولا باقي؟ فهمتيني؟ راه اختلاف الطبيعه بوحدها. كاين الطيور حاليا اللي تزاوجت في الجنوب على حسب المناطق، كل منطقه كيف الجو ديالها.
المنطقه ماشي بحال المنطقه. الحمد لله. نقلبوا قلب شي وتقول هضر لينا اخويا على داكشي. الحمد لله بعد ولاو بانوا لي القنوات مزيان. فهمتيني اصحاب الفيديوهات ولي بانوا لي مزيان هذاك واقع. هذا ما كان ان شاء الله. انا ما تنبغيش هذا الشيء راه فضل كيرجع يعاود الناس الحريفيه والناس الموالع، الناس اللي عندهم درايه بالميدان هما اللي كيوريونا، ماشي حنا داك الشيء كيجي هكاك. من طبيعه الحال الناس كبار والشيوخ اللي كيعرفوا الميدان والطيور هما اللي كيوريوك. شوف الناس الاولين القدام الشيوخ هادوك تعلموا حريفيه فهمتيني وتسمعوا الطيور ديالهم بحال الخاضه كان هذا كاسيت. الودانيه كاسيت داكشي اللي كان. والناس ديال دابا الدراري خرجوا كلام وخرجوا ياك كيحشوا دابا اليوتيوب قرب لك بزاف ديال المسائل. دابا بين ليله وضحاها كيولي عالم. هو راه ما عارف شي حاجه. بين ليله وضحاها كيولي عالم، كيولي يعرف كلام الودانيه وديال الطبيعه وديال هنا والطيور اللي فيهم هكا عزيزاتي. الطيور اللي فيهم الحصور والطيور اللي كيخافوا. السلام ورحمة الله خويا عزيز. الله يحفظك خويا عزيز. الله يحفظك الله يحفظك خويا عزيز. الله يكبر لك اخويا. راه المحتوى عنده زوين. الله يحفظك لي الله اخويا. يسخر لك اخويا. امين. الله يحفظك خويا عزيز. خونا عزيز. الله يحفظ المغربي الحسول المغربي الان. المغربي اخونا الله يحفظك ليه. يا سي احمد عزيز تا هو راه غنديروا معاه واحد الحوار ان شاء الله. لا بد السي احمد. لا بد السي احمد. حوار فاس على الولاعه على كاينين المتتبعين ديالي انا في القناه ديالك. المهم طب مدد تقريبا اسابيع ما درناش مع مثلا شي لقاء او شي فيديو بحكم انه كان دار واحد لوبيراسيون على عينيه والحمد لله. الحمد لله. رجع لنا بصحه جيده. الحمد لله. هذا الشيء اللي كان راه نتجاوب بالطيور يعني. الحمد لله. شويه لا كان خرج عيني. الحمد لله الحمد لله. لا بخير. درنا مع ذاك النهار سميتو الشق. الحمد لله هو اللي كان داير الباندا على العوينه. الحمد لله راه حيدها ورجع لنا بخير الحمد لله. انا حاضرين السبت كان الشارع كنا هنا حاضرين. هذاك الشيء جيت وما قال لي الطبيب خاصك من البرد الحمد لله. جيت انا والولاعه ابو احمد ويلي. لا ماشي قضيه الولاعه. جيت انا حيت عندي المشاهدين كيتبعوني من القناه ديال عزيز. وكل سبت كيتبعوا الاسطوانات القصص ديال المواضيع اللي كتهم الطائر الامراض الادويه اللي غدير ليه كيفاش تحميه من الماء. لا وزيد وزيد والله الا عزيز هو اللي جابها. انا والله ما الحمد لله. عزيز مازال تقول لك عليك انا في الحسون الكناري. سولت على عزيز ايام سوى جا توجه عزيز راه جا مؤخرا. جا شي خويا وريح القهوه. مشيت مع 11 انا باش عرفت وجا. باش عرفت وجا الاثنين تفرجتي في الفلوق ديالو. لقاه داخل القرعه. تسحج كنخشي سيدي في القهوه. نديروها زوينه ياك السي احمد. كتبان ياك. كنخشي في القهوه كيتقهوى ليا مع راسو. المهم السي احمد راه كيجي على قبلكم الاخوان المشاهدين. الحمد لله. وسيدي احمد قاعده تتصب عليه الشتا كيتسنى في الجوع. هو الحمد لله هذا هو الربح. عجانا ووصل هذاك المحتوى. الحمد لله بان راه مهم ضروري. ما كنتش انا راه عزيز راه كاين. الحمد لله. انا راه بعزيز كاين وعزيز راه بيا كاين. الحمد لله. هذا ما كان احنا راه خوشا. هذاك الشيء اللي كاين يعني هو كيكملني وانا كنكملو وغدا القضيه. هذاك الشيء كيكمل شيء. هذا ما كان ما يكونش بنادم ما يكونش. هذه قناه هشام جبوجه. هشام جبوجه هي الله يسخر لك يا الله يحفظك اخويا. لا حاشمنا ان شاء الله. اي موضوع بغيتي تكلم عليه مرحبا. الله يحفظك خويا الساحل. نعطيكم واحد يعني تقريبا حتى 29 حتى 3 الزوايع يعني ها الطويراش عنده خصو يبيع ويشري ويقلب على راسو ولكن ما كيبقاش عليكم يعني بالمعلومات واي حاجه. اراء ديالو الحمد لله. قال لك باش عاش بلاش ديال الجراد. لا راه كاين سبحان الله العظيم شي وحدين راه ما يعطيكش خويا يعني حتى جمله مفيده ما يعطيكش كلمه يعني من عنده ولا هادي ولا السي احمد ما كيدخلش علينا الصراحه.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله. يقول لك مرحبا هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. يا خويا هادشي اللي كاين. راه رزاق الله سبحانه وتعالى. هذا ما كان السحب. احنا بعد قاعدين هنا والهدوء الحمد لله وكان موصل. هاد القصه راه ما تلقاهاش اخويا في شي بلاد. الحمد لله الحمد مع لله. براد ديالها شاي طويرات حداك. زعتر الحمد لله. زعتر. الحمد لله احنا الحمد لما كنقعدوا كنعطيو المعلومات للناس الاخوان لا اللي في المغرب ولا اللي خارج المغرب ما عرفتش. والله العظيم كون جيت نوريك التليفون ديال الناس كيتواصلوا معايا من اوروبا من العالم. اي من طبيعة الحال السحب هذا هو. كيقول لي احمد الشفاء الشفاء والله العظيم كان الناس في مستوى عالي. الحمد لله. السلام عليكم. انا جيت عندك خويا احمد